جديد. اليوم راح ندير معكم ان شاء الله ان ديسير سهل التحضير، ما فيهش بزاف لي زانغريديون اون ميم طون بنين. الوغ رايح يوالمنا بزاف ان شاء الله في السهرات تاع رمضان، سورتو الا سربيناه يكون فخي، يكون شويه بارد. نبداو طريقه التحضير، نبداو لا بريباراسيون ديالنا. عندي هنايا ان بسكوي فتتو رحيتو بهذه الطريقه هذه. بالنسبه لهذا البسكوي انا استعملت هاد لا مارك هذه، استعملت هدايا سامبل ما فيهش اون كريم لداخل، تعرفوه كامل. سي امبورطون نخدموا هاد لو ديسير هدايا هاد لي فيغين بكاطو ما تكونش فيه اون كريم لداخل. نبداو نعمرو لي فيغين ديالنا. هاد لو ديسير هذا راح يجينا بزاف بنين او ميم طون خفيف، تمتم يوجد ما يشدناش بزاف الوقت وما فيش تاني بزاف لي زانغريديون. نقدروا نسربوه في سهرات تاع رمضان، نقدروا تاني نحطوه ميم بور لي زانفيتي، حيخرج لنا شباب او ميم طون يحمر الوجه. بعد ما عمرت هاد لي فيغين بالبسكوي نديرهم هكذا باش نستويه كامل، باش الشكل ديالو يجينا شباب هكذا. نجوزو دوكاتيك لي زانغريديون تاع لا دوزيام كريم تاع الطبقه الثانيه اللي قلت لكم راح نستعملوها كريم ديسير غو شوكولا. عندي هنايا نص لتر حليب، 2 مغارف كبار تاع ماكله تاع مايزينا، 3 مغارف كبار تاع السكر و2 مغارف كبار تاع الكاكاو. نبداو لا بريباراسيون تاع هاد لو ديسير. عندي هنايا السكر كما قلت لكم 3 مغارف كبار، نزيد عليهم 2 مغارف تاع لا مايزينا و2 مغارف تاع الكاكاو. دو بريفيرونس هاد لو ديسير هدايا نخدموه في كاسرونه تكون ثقيله شويه. بعد ما حطينا هاد لي زانغريديون ناشفين نخلطوهم شويه ونزيدو عليهم الحليب غير بالعقل حتى يتخلطوا بيان في الديبي. فوالا نتحللوا بيان. ونزيدو عليهم الكميه الاخرى هكذا بوتي بوتي تدريجيا غير بالعقل حتى نكملوه كامل. نواصلوا عمليه الخلط فوالا حتى نحصلوا على ان بون ميلونج. نحطوا لا كاسرول ديالنا فوق النار، نشعلوا عليها ونبداو نحركوا بيان هاد الكريم ديسير. نخلوه حتى يعقد شويه ماشي بزاف، ماشي حتى يختار كامل باسكو ابري ينشف وحده يتقعد وحده كنحطوه في الفريجيدير. نقعدوا نحركوا بهاد لا فاصون هادي حتى يوجد معانا. ما نحبسوش التحراك باسكو لو كان نحبسو التحراك راح يجونا لي غرومون، هذيك المايزينا هذيك حتولي لنا حبيبات والديسير ديالنا ما يجيش بيان ليس. بعد ما طاب الكريم ديسير ديالنا وهو سخون نزيد عليه هنايا اون بوتيت كونتيتي تاع الشوكولا، قسمتها بهذا الشكل باش تذوب تمتم. بالنسبه لا مارك كل واحد يستعمل الشوكولا اللي موالف بها. وهنايا عندي مغرفه صغيره تاع الزبده نزيدها عليه، ولا كريم هذه لازم تكون سخونه فوالا باش يذوب لنا تمتم. نحركو بيان حتى يذوب. الشوكولا هذيك حتعطينا بنه والزبده رايحه تخلي الكريم ديسير خفيف وما يديرلناش هذيك القشره الفوقانيه بعد ما ينشف. نحركو بيان هكذا. بعد ما ذابوا نزيد عليهم هنايا كلكو غوت تاع لا باتارون تاع الشوكولا حتعطينا ان بون غو اوسي هكذا. ونخلطو بيان. فوالا
نبداو نعمرو هاد لي فيغين. شوفوا لا تيكستور تاع الكريم ديسير كيفاش جاتنا. دوك يبرد يزيد يشد روحو بيان. بسم الله. نسيو نعمروه غير بالعقل باش ما نوسخوش هاد لي فيغين، باش تكون عندنا اون بيل بريزونطاسيون. اللي حبت تستعمل اون بوش ادوي تقدر تستعمل. فوالا غير بالعقل. ما نعمروش حتى للفوق. ما نساوش بلي راح نزيدو اون تروازيام كريم، لا كريم تاع الشونتيي غو بتي سويس اللي قلت لكم عليها. فوالا هكذا. نزيد نكمل نعمر كامل لي فيغين ديالي ونرجع معاكم. بعد ما عمرنا هاد لي فيغين نخلوهم يبردوا شويه، يبردوا بيان. نجو نخدمو هنايا لا تروازيام كريم اللي قلت لكم كريم شونتيي غو بتي سويس. عندي هنايا نص كاس تاع لا شونتيي، نص كاس حليب بارد، لازم يكون بارد باش تطلع لنا بيان هذيك لا بودر تاع شونتيي. وهنايا عندي بطاطا فرomage ريجيم ولا بتي سويس كيف ها راح يعطي خفه لهاد لا كريم، يعطيها اون سوبلاس اون ميم طون رايحه تعطينا ان بون غو. هكذايا ونطلعوهم كامل بالباتور. نبداو نطلعوا هاد لا كريم. توجور نبداو لا بروميير فيتاس. غير تتخلط معنا شويه نزيدو لا دوزيام فيتاس. هذيك لا كريم شونتيي ديالنا مع البتي سويس كيفاش جانا الريزولتا ديالها. بعد ما طلعت لا كريم حطيتها في اون بوش ادوي واستعملت هاد لادوي هاديه المسننه باش تجينا اون بيل ديكوراسيون. ونبداو نخدمو. كي تستعملوا هاد لادوي هاديه دوروا يدكم ادغوات اي اغوش باش تجيكم الورده تاعكم شابه. نزيدو لا دوزيام فيغين. توجور ندور يدي باش يخرج لي شكل شباب هكذا بهاد لا فاصون. توجور ندورو ونطلعو ساك. نبداو لا ديكوراسيون تاع لو ديسير. عندي هنايا في الصفايه درت كميه صغيره تاع الكاكاو ونسوبودري لها من الفوق باش نكسرو شويه لا كولور هكذا غير شويه. نزيدو لا دوزيام فيغين راح تعطينا اون توش شابه. ونزيدو لا تروازيام فيغين. نكملو لا ديكوراسيون. عندي هنايا شويه تاع لا جولي كنت سخنتها في الميكرو اوند. وهنايا عندي شويه فراز. بالنسبه لا ديكوراسيون كل واحد يديكوري بواش عنده. ندهنوهم شويه باش تجي حبه فراز بيان بريونت وتعطينا وجه شباب لو ديسير. ونحطوها من الفوق. نزيدو اون دوزيام. توجور نمسحوها هكذا على دان بانسو هكذا. الشكل تاعها يجي بزاف شباب. ونحطوها من الفوق. هذا هو لو ديسير تاعنا بعد ما وجد. شوفوا شحال جا شباب وبريزونطابل. هاي ليك الطبقه الاولى تاع البسكوي، لا دوزيام كوش كريم ديسير غو شوكولا، والطبقه الثالثه اللي قلت لكم كريم شونتيي غو بتي سويس. هاوليك بزاف شباب ساهل ما شدناش الوقت في التحضير ويوالمنا تانيك في السهرات الرمضانيه ان شاء الله. بالنسبه لي زانغريديون راني رايحه نخليه لكم في لابار دانفو في صندوق الوصف مع الرابط تاع الجروب على الفيسبوك. الا عجبتكم هاد لا فيديو هاديه ما تنساوش ديروا اشتراك في لاشين، ان جيم، ان بارطاج، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. مع السلامه.